يا سلام. اليوم ما في طبخة، بس في شي أطيب، تعالوا تعالوا معي. هي السندويشة يلي ما أكلها يعني بحياته مو آكل. سندويشة المية فرنجي، هاي بالحلبي ها، أو دبس البندورة عند باقي المحافظات، كل المحافظات إلا دبس بندورة، إلا بحلب مية فرنجي. أهم شي تحطوا لها كتير كتير زيت، يعني بتتحمل زيت قد ما بدكم، يعني إذا ما شرشرت شرشرة زيت مو طيبة. كمان ما بيجيب طعم إلا رشة النعناع والكمون. السندويشة مثل سندويشة الزيت والزعتر، إذا ما أكلتها أنت وصغير ما رح تحس بطعمتها أنت وكبير. وأكيد ما بصير بلا كاسة الشاي جنبها. خلوا صحن الزيت جنبكم لأنه الشغلة بدها تغلي. وهلا بتلتوها هيك بالزيت. يا سلام. ونسيت أقلكم إنه بدها جنبها بصلة تكون حدة. حطوا هالبصلة بالملح. اللي لساتهم مثلي بياكلوا هاي السندويشة لهلا يكتبوا لي بالتعليقات. نصيحة تابعوني، شعري طار من الهوا. وبس والله، نصيحة تابعوني، ما بتستفادوا شي.